اوعى تشتري ابل فيجن برو الجديده قبل ما تعرف الحاجات دي، وضروري تعمل سيف للفيديو ده. وانا بتفرج على الفيديوهات بتاعت الريفيوهات من اكتر من حد على الابل فيجن برو الجديده اللي عملت ضجه من وقت الاعلان عنها لحد دلوقتي، وكان في حاجتين بفكر فيهم. اولهم قد ايه الابل برو دي مبهره ومذهله، وده مش جديد على ابل اللي دايما بتفاجئ مستخدمينها بتقنيات مش بس جديده وعصريه، دي كمان بتبقى سابقه عصرها وعارفه احتياجات عملائها قبل حتى ما يبقوا عارفين ان هم محتاجينها. وقيس على كده كل التقنيات الجديده من الايفون والايباد اللي كلها وصلت للابل فيجن برو وتفوقت في المنافسه على اقوى الشركات المنافسه ليها. الحاجه التانية كانت سؤال، هستفيد منها في ايه؟ يعني مين اللي هيستفيد بالمنتج ده فعليا؟ وايه الفرق اصلا بين نظارات الواقع الافتراضي والمعزز والمختلط؟ والسؤال الاهم، هل التقنيه الجديده دي ليها تاثير على صحتنا؟ كوبايه القهوه بتاعتك والورقه والقلم وخليك معايا وخلينا نجاوب على كل الاسئله دي في الفيديو ده. انا احمد طه وانت بتسمع الخلاصه. اهلا بيك يا صديقي العزيز في حلقه جديده من الخلاصه. اول فبراير انتشر فيديوهات لناس واقفه طوابير قدام ابل عشان يبقوا اول من يشتري ابل فيجن برو بعد الاعلان عن بدء بيع النظارات بشكل رسمي في الولايات المتحده. النظاره بتجمع بين الواقعين المعزز والافتراضي وسعرها بيبدا ب $3500. تعتبر اول منتج رئيسي جديد تطلقه ابل من وقت اطلاق ابل ووتش من 9 سنين، غير تفوق ابل فيجن برو على نظارات الميتا باصداراتها الاربعه الجديده للواقع الافتراضي والمعزز، وتعتبر احسن منهم كلهم. وهنا السؤال، ايه اصلا الفرق بين الواقع المعزز والافتراضي والمختلط؟ بص يا صديقي، النظارات الذكيه مش كلها بتشتغل بنفس التقنيه ولا نفس المزايا. بعضها بيقدم الواقع الافتراضي، وبعضها بيقدم الواقع المعزز، وبعضها بيقدم الواقع المختلط. الواقع الافتراضي ببساطه هو واقع بينفصل فيه المستخدم تماما عن العالم الحقيقي لعالم رقمي، وما بيشوفش اي حاجه بتحصل حواليه بمجرد ما يلبس النضاره. زي طبعا شركه ميتا بواقعها الافتراضي ميتافيرس، واشهر النظارات الذكيه للواقع الافتراضي هي اوكيولوس كويست او نظاره كويست، اللي تعتبر ليها نصيب الاسد من حصه السوق بمعدل مبيعات 10 مليون وحده في 2022. اما الواقع المعزز فالموضوع مختلف تماما. تجربه نظاره الواقع المعزز ما بتفصلش المستخدم عن الواقع الحقيقي، لكن بتضيف له عناصر وتجارب رقميه في الواقع، زي مثلا انك تتفرج على فيلم بشاشه واسعه رقميه مش موجوده في الحقيقه بمجرد لبس النضاره، وفي نفس الوقت تفضل شايف المكان كله بشكل طبيعي. واشهر الامثله على كده لعبه بوكيمون جو الشهيره اللي بتسمح للاعبين باستخدام تليفوناتهم للتفاعل مع الشخصيات الرقميه في العالم الحقيقي، واللي ظهرت وانتشرت في 2016. واشهر الشركات اللي بتتنافس في السوق ده هي شركه جوجل مع نظارتها التجريبيه جوجل جلاس. اما الواقع المختلط فهو بيجمع بين الواقع الحقيقي والافتراضي والمعزز، وده عن طريق اضافه عناصر رقميه بشكل واقعي للمحتوى اللي انت بتشوفه وتتفاعل معاها كانها حاجات ماديه. واللي اشهرها طبعا ابل مع نظارتها الجديده فيجن برو، ومايكروسوفت ونظارتها هولو لينس، وميتا ونظارتها الجديده كويست 3. شركه ابل كانت اعلنت عن نظاره فيجن برو في مؤتمرها السنوي العالمي للمطورين بتكلفه $3000 تقريبا ضعف تكلفه نظاره ميتا كويست برو اللي تكلفتها $1000 بس. وبيتوقع المحللين في ويتبوش سيكوريتيز المتخصصه بابحاث السوق ان ابل هتبيع اكتر من 600,000 وحده السنه دي بس. النظارة الجديدة مجهزة بشاشات مايكرو ليد بجودة 4K ونظام تشغيل فيجن او اس غير معالجين، الاول معالج للبيانات اللي هو الام 2، والتاني هو شريحة الار 1 المتخصصة في جمع وتحليل وإدارة البيانات اللي بتجمعها السنسور الكتير المنتشرة جوه النظارة، غير الكاميرات واللايدرات المنتشرة جوه النظارة لتحليل كل حركة من عين المستخدم وربطها بالنظارة من غير أي تأخير أو لاج، وبتقدر تظهر صورة جديدة كل 12 ملي ثانية أسرع ب8 مرات من رمشة العين، غير تقديم ميزة تأمين جديدة ببصمة العين أو الأوبتيكال اي دي، وهي البصمة اللي من خلالها بتتأكد النظارة من هوية المستخدم في عمليات الدفع جوه التطبيقات أو لما يتم تسجيل دخولك لحسابك الإلكتروني. وأكدت أبل إن بيانات بصمة العين بتتحفظ وتتشفر على نظارتها وما بتشاركش أي بيانات متعلقة بتصفح أو استخدام الخدمات والتطبيقات جوه النظارة، غير تعاون أبل مع شركة العدسات زيس لتقديم عدسات مناسبة للي بيلبسوا عدسات طبية عشان تساعدهم يستخدموا نظارة أبل مع تركيب العدسات المخصصة جواها. طب فرق التكلفة الكبير ده ليه؟ تيم كوك بيقول ل ABC نيوز إنه شايف إن السعر ده هو السعر العادل للنظارة في الوقت الحالي بكل ما فيها من تقنيات وبراءات اختراعات ثورية. لكن أنا شايف إن في أسئلة تانية أهم لازم نسألها. هل أنا حتى لو معايا تكلفة الأبل فيجن برو هعمل بيها إيه؟ يعني ممكن استفيد منها في إيه؟ ما أقدرش أنكر إنها ممكن تكون مبهرة، بس هل هي تستحق الفرق الضخم بينها وبين أقرب منافس ليها وهو الميتا كويست 3؟ يعني هي كقيمة مقابل سعر، هل هي بتقدم القيمة دي؟
يعني خاصيه البيرسوناز او الافاتار بتاعتك اللي بتظهر وقت الفيديو كونفرنس، وده بعد ما بتعمل النضاره سكان لوشك. هي طبعا مبهره وكل حاجه، بس اهميه مكالمات الفيديو هي انك تقدر تشوف الشخص التاني ويحصل ما بينكم هيومن كونكشن. في ناس بتشوف ان التصرف ده نوع من الكسل او الاهانه. يعني هل معقول ان يبقى صعب عليك انك تمسك الدقيقتين دول وتكلمني عادي؟ تاني حاجه الشاشه الخارجيه اللي شكلها حلو جدا، لو اتكسرت هتدفع $2500 عشان تبدلها، والنضاره كلها على بعض تمنها $3500. كمان سعر النضاره الغالي مش بيشمل الضريبه او تكلفه اي ملحقات اضافيه زي عدسات زيس اللي $100. هي امكانيات كتير، هي كلها امكانيات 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 امكانيات، بس هل هي عمليه؟ غير ان الابل فيجن برو تقيله لدرجه انهم مش مخلين البطاريه مدمجه فيها. حتى البند اللي مدينها لك مع النضاره هي بند لتوزيع وزنها على راسك. تفتكر ابل هتديك ليه بحاجه زياده؟ وده يدل قد ايه هي مش مريحه انك تلبسها حتى بالسولو باند اللي موجود معاها. وعلى حسب تجربه اكتر من حد قالوا ان الابل برو تقيله وبتحس بوزنها ومش هتقدر تفضل لابسها اكتر من 45 دقيقه، علما بان بطاريتها ممكن تشغلها من ساعتين لساعتين ونص. غير طبعا اجهاد العين لانك بتستخدم عينيك في التركيز والتحكم في كل حاجه. هي بتستخدم قراءات العين بدقه متناهيه زي ما قلت لك من شويه. هي مبهره، بس هل هي عمليه وتستاهل الفرق بينها وبين الكويست 3 اللي تقريبا ثمنها دلوقتي $500؟ طب خلينا نسال السؤال المهم، هل النضارات دي لها اي تاثيرات صحيه؟ في دراسه اوروبيه قالت ان في 5 اعراض جانبيه بتحصل للجسم وقت استخدام النضارات دي، بتشمل فقدان الوعي بالمكان ودوخه وارتباك وشعور بالغثيان والم في العينين ومشكلات في التركيز. غير دراسه امريكيه وبريطانيه والمانيه على النضارات دي اللي اكدت ان الوقت الاقصى المسموح به للاستخدام هو 30 دقيقه ماكسيمم، وبيحتاج الجسم بعدها على الاقل 15 دقيقه للراحه قبل ما يقرر استخدامها تاني. ودراسه تانية اعلنت عنها جامعه ليدز البريطانيه حذرت من الاستخدام المستمر للنضارات اللي بيضر بنظر الانسان وتوازنه. بالرغم من الفيديوهات المنتشره على السوشيال ميديا للناس بتسوق وهي بتستخدم النضاره او بتعدي الشارع وبتحرك ايديها في الهواء بشكل جنوني، الا ان شركه ابل شددت على موقعها الرسمي بضروره الالتزام بتعليمات السلامه الخاصه بنضارتها الجديده، واللي اهمها انك ما تلبسهاش وانت سايق عربيه او دراجه، ما تلبسهاش وقت الجري لان خطر الاصطدام بيزيد، ما تستخدمهاش في اي مكان ممكن تقع منه او تخبط زي السلالم والازاز والمرايات، واكيد ما تستخدمهاش مده طويله، لانه طبقا لموقع الشركه قالت ان استخدام نظارتها لمده طويله بيزود خطر الاصابه بالتعب وعدم الراحه، ولازم توقف استخدامها فورا لو حسيت بالغثيان او الصداع او الم في العين. وهسيب لك تحت اللينك الرسمي اللي حاطه فيه الشركه التعليمات دي لو حابب تتاكد وتراجعها بنفسك. السؤال الاهم هنا، الجهاز ده هيفيد مين؟ يعني الجهاز ده مين هيستفيد منه فعليا؟ والاهم هو هيقدم مميزات او استفاده ازاي ما يقدرش يديهاني اي نظارات تانية زي الكويست 3. الابل فيجن برو بتعمل حاجات ما فيش شركه تانية بتعملها، زي انك ممكن تغير المحيط بتاعك او تتفرج على افلام على القمر، بس اكيد مش هدفع $3500 عشان اتفرج على فيلم على القمر. وممكن كمان لو بتصمم او بتشتغل مونتاج تشتغل على الفيجن برو، بس ما انت ممكن برضو تعمل كده مع الكويست 3 مع فرق السعر بين الاتنين. انا شخصيا اتمنى في يوم من الايام ان اجرب الابل فيجن برو، وعارف اني هنبهر بيها سواء تصميم، مواصفات، شكل، امكانيات، بس كاستخدام عملي بالنسبه لي مش هتبقى عمليه، الا لو كنت بقى شغال في شركات التسويق العقاري اللي غالبا ممكن تستفيد بالتكنولوجيا دي، وممكن تسوق للوحدات بتاعتها وتخلي العميل يتحرك جواها ويصمم الوحدات طبقا لرغبته، او حتى تخلي العميل يزور المكان بالكامل من غير ما يتحرك من مكانه. بس كام حد او شركه تعرفها عندها القدره انها تشتري النضاره بالتكلفه دي؟ قول لي رايك في التعليقات، ولو عندك راي تاني اكتب لي بس مهتم وهكلمك ونتناقش في وجهه النظر. وعشان تعرف اكتر ما تنساش تعمل اشتراك في القناه. انا احمد طه، اشوفكم بخير.